اربح 2 سنت كل 5 ثواني إذا بتشتغل على هاي المهمة، اربح 3 سنت كل 6 ثواني إذا بتشتغل على هاي المهمة، واربح 6 سنت كل 15 ثانية إذا بتشتغل على هاي المهمة. والأرباح بتزيد حسب نوع ومدى صعوبة المهمة، ومعظم المهمات عبارة عن تقييم للمواقع والصور. موقع اليوم يعتبر من أفضل مواقع الشغل أونلاين في 2023. مميزاته من ناحية الأرباح والمصداقية والسهولة، وإذا بتشوف إنه الأرباح قليلة احسب معي، اعتبر إنك بتربح بالمتوسط 1 سنت كل 10 ثواني، يعني كل دقيقة 6 سنت، كل ساعة $3 و6 سنت. وإذا بتشتغل دوام كامل على الموقع 9 ساعات تربح $32 و4 سنت. متخيلين؟ أفضل من الشغل الرسمي. حقيقة وأنا بدور على فكرة للفيديو لقيت كمية فيديوهات ومواقع تحكي عن هذا الموقع وكل تعليقاتهم إيجابية، فلقيت إنه شغال من 2005 ولحد الآن بدفعوا تقييمه عالي. وصل عدد مستخدمين الموقع ل 6 ملايين شخص، والرقم بيزيد. الموقع متاح لمعظم دول العالم من ضمنهم الدول العربية. عشان يثبت الموقع مصداقيته حط الموقع عدة شروط بسيطة رح نجتازها في الفيديو عشان تباشر في الربح من المهام. الشرط الأول، الموقع رح يقدم لك امتحان باللغة الإنجليزية مكون من 25 سؤال يعتبروا أسئلة بسيطة، لازم تجتاز 80% منهم عشان تنجح. بس لا تتحمس، فيش دراسة، رح أقول لك كيف تجاوب على كل الأسئلة سهولة لأنه أسئلة الامتحان ثابتة وما بتتغير. الشرط الثاني، الموقع رح يعرض لك أشغال كثيرة تقدر تسويها، بس قبل ما تبلش بالمهام الموقع بدخلك في مهمات تجريبية من نفس النوع اللي اخترته، بحدد لك عدد معين من المهام التجريبية لازم تخلصهم، وبعد ما تخلصهم تدخل في مرحلة التأهل وبتبلش تقييم بالموقع زي ما كنت تسوي في المرحلة التجريبية. عدد مهمات التأهل بتكون بين 10 ل 50 تدريب، لازم تجتاز 30 تدريب على الأقل إذا اعتبرت إنه الامتحان كان 50 تدريب. كل هالكلام ما باخذ معك 10 دقائق بالكثير، وبعدها رح تبلش في الشغل على طول. الشرط الثالث، عشان نكون صريحين زي ما الكل عارف الأرباح بتختلف من دولة للثانية. مثلا لو كنت في دولة أوروبية أكيد رح تكون الأرباح أكثر بأضعاف من الدول العربية. والأرباح اللي شفتوها في بداية الفيديو مهمات من نفس دولة الأردن، يعني لو كان حسابك أوروبي اضربوها باثنين أو أكثر، فحاول تفتح حساب أوروبي. والأمر الثاني، كل ما قدم حسابك واحترفت الشغل راح تزيد الأشغال المتوفرة والأرباح اللي بتاخذها منهم، وهكذا. وصل عدد المسجلين في 2011 ل 150 ألف مسجل، وفي 2022 وصل ل 4 مليون مسجل وأخذوا شهادة الآيزو. وزي ما فرجيتكم في بداية الفيديو وصل عدد المسجلين في هاي السنة ل 6 ملايين مسجل في أكثر من 136 دولة حول العالم. فكرة الموقع بكل اختصار مجموعة من المهام بتسويها بتساعد فيها الذكاء الاصطناعي ومحركات البحث، وبتصحح بعض الأخطاء. مثلا إذا رابط معين بدخلك على الصفحة الصحيح، وكل اللي لازم تسويه إنك تقيم إذا الصفحة جيدة أو سيئة أو الرابط غلط. إذا حبيت أكثر تعرف عن الموقع روح على أيقونة معلومات عنه. عشان تفتح حساب ادخل على Earn Money is a Click Worker، اضغط على Sign Up، عبي معلوماتك كالآتي: ذكر أو أنثى، لقبك، الاسم الأول، الاسم الثاني، اسم المستخدم، الإيميل والباسورد وإعادة الباسورد، وبعدها اضغط Continue، وبعديها بتعبي تاريخ الميلاد والدولة تبعتك. وطبعا زي ما قلنا ببداية الفيديو كل دولة بتختلف في الموقع من ناحية الميزات، وبعدين اللغة الأساسية تبعتك، وبعديها الشارع والكود البريدي الخاص بالمنطقة، وبعديها المدينة، وبعدين بتحط رقم الهاتف، بتعلم صح واكبس Continue، وبعدين تختار علامة صح وبتكبس Finish. بعد ما تخلص الخطوات السابقة ببعث لك كود على البريد الإلكتروني، اضغط عليه وبعدين اضغط سكيب على كل الصفحات التعليمية. وزي ما انتم شايفين صفحة الموقع بسيطة. عندك على الجنب الرصيد الخاص والحساب الشخصي. بدي منك تتبع الخطوات التالية بدون اختصار لأنها خطوات مهمة كثير. ادخل على البروفايل، عندك أول خيار About Me، اكتب بعض المعلومات عنك زي معلوماتك الأكاديمية واللغات وزي هيك. وعندك ثاني خيار Edit Degree، وهون بطلب منك معلوماتك الأكاديمية، مثلا درجتك الجامعية زي بكالوريوس. وعندك تايتل، عنوان أو اسم الجامعة أو الشغل تبعك. جريدي، بتحط درجتك في تخصصك. والأخيرة بروفيشن، مهنتك الخاصة. وإذا كنت طالب جامعي أو ما عندك أعمال اكتب تخصصك. وكل ما تعبي بيانات مستوى الحساب بيزيد، كل ما زاد المستوى زادت الأشغال اللي راح تظهر لك. بعدين عندك اللغات، حط اللغات اللي أنت متقنها. أنا حطيت اللغة العربية والإنجليزية، تقدر تضيف لغة ثالثة بس احتمال يكون عليها اختبار قصير. وعندك سكيلز، وهاي المهارات الشخصية اللي على أساسها راح يتحدد لك إيش الأشغال اللي راح تطلع لك. وإذا مش عارف تعبيهم حط نفس المهارات، لأنه على كل الأحوال كل المهمات قبل ما تبلش فيها راح تجيك فترة تدريبية. وعندك تحت أنت بتقدر تترجم من إيش لإيش، مثلا تقدر تحط من عربي لإنجليزي ومن إنجليزي لعربي. والجزء الرابع من أهم الخطوات اللي لازم تسويها، لأنه راح تختلف المهمات على حسب اختيارك من هاي الاختيارات. وبهاي الصفحة راح يسألك إيش من هاي الخيارات تعتبرها هواية من هواياتك وإيش منهم تعرف عنهم. وإذا ما كانت لا هواية ولا بتعرف عنه إشي اتركه فاضي، لأنه إلك بحدود 30 ل 35 هواية و5 أمور بتعرفها يفضل تمليهم كلهم، لأنه راح تفرق معك من ناحية عدد الأشغال. ونصيحة مهمة، في خانة الإنجينيرينج حط كل هاي الخيارات هوبي، وفي خانة الكمبيوتر حطهم كلياتهم هوبي، لأنه هاي الخيارات جزء كبير من محتوى الموقع. وعندك الخيار الثالث كونسيومر إلكترونيك، سويهم كلهم هوبي. بعد ما
تخلص كل الخطوات السابقة، هسا مرحلة امتحان اللغة الإنجليزية، لأنه زي ما انتم شايفين ما بتقدر تروح على صفحة الأعمال إلا لما تنجح بالامتحان. بس بالبداية بطلب من حضرتك تشترك بالقناة وتدعمني بلايك عشان أقدر أوصل 1000 مشترك بسرعة. وهسا اكبس على الثلاث شحطات اللي على الجنب وروح على assignment، هاي الصفحة اللي راح تقدم الامتحان من خلالها. اكبس على كواليفاي، بعديها انزل تحت واضغط سيف. وهاي الخطوة مهمة كثير، لازم تركز لأنه بصراحة أنا أول مرة خربطت فيها. لازم تفتح حساب مايكروسوفت جديد بالاسم اللي معطينك إياه، ما بصير تحط حساب شخصي، ما راح يسمحوا لك تتخطى هاي المرحلة. تقدر تاخذ الاسم وتفوت على كليك هير تو ستارت وتفتح حساب جديد بنفس الاسم اللي معطيناك إياه، بس يفضل إذا كنت من الهاتف تنزل التطبيق الرسمي، تدخل عليه، هاي هي صفحات التطبيق، تروح على التقييمات بتطلع لك نفس الصفحة اللي كنت فيها، تنسخ الاسم اللي معطينك إياه وبتدخل كليك هير تو ستارت، بتحط انشئ حساب، بتحط نفس الحساب، بتكبس التالي، وبعدين انشئ كلمة مرور، وبعدين تكبس التالي، بتحط الاسم الاول واسم العائلة، بعدين بتحط البلد الشخصي وتاريخ الميلاد، تكبس التالي، اكبس التالي، وبعدين رح يطلع لك اختبار الروبوتات، بتحط قبول وراح ينقبل معك الحساب، بتنزل تحت وبتحط نفس اسم الحساب اللي انشأته، وزي ما شفتوا انقبل الحساب، بتنزل تحت اخر شيء تضغط نيكست. حاب اقول لكم معلومة انا اكتشفتها راح تسهل عليكم كثير، اذا حطيت بالبروفايل انك تقدر تترجم من لغتك الام اللغة الانجليزية، من اللغة الانجليزية للغتك، راح يخلوك تجتاز الامتحان مباشرة بدون ما تقدمه، لانه حرفيا هذا ثاني حساب افتحه واسوي نفس الاشي وخلوني انجح مباشرة. وهسه بعد ما خلصنا من الامتحان حاب اقول لكم انه كل اللي سويتوه ما هو الا وسيلة تأهلك لدخول المنصة الرئيسية، وموقع كليك وولكر هو بالاساس وسيط بدخلك على منصة اسمها UHRS، وUHRS هاي تقدر تدخلها من عدة مواقع، بس افضل موقع لحد الان تدعم خاصية UHRS اللي هي موقع كليك وولكر. بس ترجع على الموقع، اذا بتروح على خيارات الدفع كان ببداية الموقع عشان تقدر تستفيد من مهمات UHRS تدخل على المنصة لازم انك تضيف وسيلة الدفع، ووسيلة الدفع الوحيدة اللي كانت متوفرة في معظم الدول العربية اللي هي بايونير، بس هسه تغيرت بعض الشروط، ضافوا وسيلة دفع ثانية واللي هي باي بال. بيقول لك عشان تضيف وسيلة الدفع لازم يتجاوز رصيد حسابك ال10 يورو اذا بدك تضيف الباي بال، و20 يورو اذا بدك تضيف حساب بايونير. يعني بكل اختصار راح تدخل على هاي المنصة اللي اسمها UHRS وتشتغل عليها فترة تجمع لك 10 يورو، وبعدها ترجع على تفاصيل الدفع وتضيف حسابك الباي بال. وطبعا زي ما شفتوا ببداية الفيديو انك تجمع 10 يورو تاخذ معك انجاز المهمات فترة بسيطة، يمكن خلال يوم تجمع 30 يورو و40 يورو انت وشغلك. عشان ندخل على منصة UHRS تضغط على الصورة اللي بتظهر لك مشاريع UHRS، بيجيب لك بعض البنود البسيطة، انزل اخر شيء تحت واكبس اجري، بعدين اكبس كمان اجري، وبس توصل لهي الصفحة انت فعليا تأهلت انك تشتغل في منصة UHRS. وهي عندكم تحت اسم الحساب اللي انشأتوه تاخذوه زي ما هو نسخ، بعدين تضغط على UHRS لوجن. زي ما انتم شايفين هاي هي منصة UHRS، اذا بتشوفوا بالصفحة الرئيسية الطريقة الوحيدة اللي معطينكم اياه ساين ان، عشان هيك لازم تتأهل عن طريق المواقع الوسيطة. بس تضغط على تسجيل الدخول، حط اسم الحساب اللي انشأته في كليك وولكر، وبعدين اكبس التالي وكلمة المرور، بعدين تسجيل الدخول، وبهاي الواجهة بتقدر تختار نعم او لا، بعدين اضغط قبول، بتجيب لك هاي الصفحة، حط اشارة صح واكبس كلوز، واكبس كلوز مرة ثانية. وزي ما انتم شايفين انتم سجلتوا بالمنصة، الاشي الوحيد اللي ضايل لك تسويه هو انك تجتاز المراحل التدريبية والتأهل. وإشي مهم كثير، قبل ما تدخلوا على اختبارات التأهل اضغطوا على إشارة التنزيل وحاولوا تقرأوا خطوات التأهل، أو شاهدوا فيديو على اليوتيوب بيشرح خطوات العمل. وإذا ما بدكم أي من الخطوات السابقة تقدروا إذا كبستوا على تدريب راح تدخلك المنصة فترة تجريبية بشكل تلقائي، تقدروا تضلكم تحاولوا بالفترة التجريبية لما تفهموا طبيعة العمل. لا تدخلوا على اختبار التأهل إلا وأنتم فاهمين طبيعة العمل، لأنه في بعض المهمات ما راح تسمح لك المنصة إنك تسويها إذا رسبت عدد معين من اختبارات التأهل. وبالنهاية شكرا لكل اللي تابعني، لا تنسى تدعمني بلايك وسبسكرايب حتى أفاعل الربح بسرعة. أستمر. سلام.